الصحاب، تحياتي. وبغيتكم تشوفوا هذا الفيديو، هذا اخر فيديو ديال من الارض المذكورين الموسخ بغى يتعاند مع سعيد الخريبي. لا اله الا الله. كيقول لهم انا امي والداني في الزنقه. واحد السيد كيسمي راسو فنان وما كنظنش انه فنان. علاش انا قلت ماشي فنان؟ لان من نهار بدا في ال domaine هو غير في المشاكل مع الصداع، فهمت؟ مشاكل وصداع، مشاكل وصداع، كاع الفنانات خاصهم معاهم. يعني ما فهمتش واش بغيتي دير ال buzz، بغيتي تشهر، راه ما يمكنش تشهر بحال ما شاهدوا غير تكيسوا علينا وصافي، هذا هو اللي شحال من مرة عادل قلت لي انت شخصيا حيدوا لك مهرجان ولا قالوا مثلا لذاك السيد، هذاك السيد ما يكونش في المهرجان؟ عديد من المهرجانات وعديد من العراس، ولكن الحمد لله. هادو فنان اخويا عادل. فنانه، ولكن الحمد لله واحد المراة عجباتني كانت دايرة مع واحد الفنان، بلا ما نجبدو سميتو. لا لا داعي لذيك الاسماء. كانت دايرة مع واحد الفنان، غنكون انا وياه، قال لي غادا تحيدي وغادي نجي نخدم لك بنص الثمن. قالت لي ما غنجيبكش على ديك الكلمة اللي كتقول حيديه، وجابتني انا وما جابتوش واش هو. هادشي كاع واقع عندكم؟ وثيق عادي. بيا وراه في اخباره الفيلم، اقسم بالله. واو واو واو. هذا هو اللي كاين. هادشي كامل واقع. وثيق بيا با هشام، ثيق بيا. واحد المرة قلت لي مهرجان، السيد ضرب مع السيد اللي مكلف مهرجان. واحد الفنان بلا ما تذكر الاسم ديال الفنان ولا ما تذكر الاسم ديال المهرجان السي واحد عادل. الفنان تا هو. بلاش، الله يعطيك. خليني. لا، الله يعطيك. والله لا الا لا، الله خليني يعطيك. بالله. الله يعطيك الصحة سي عادل. واحد ال audio دابا كيدور، كيقول لهم انا لا كاع شي حاجه، انا نشريو ثلاثة البارتمات لواحد ونفرقوهم. سمعتيه ولا ما سمعتيش؟ سي عادل. لا بلاتي دابا. وسير. بدا مشو، الله يحفظك، انا بغيتيني نكمل معاك، انا بغيتي نكمل معاك الحوار، سمعتي ولا ما سمعتيش؟ كتهدد فيا تقول كمل. لا لا، سمعتي يا هشام ولا ما سمعتيش؟ واش سمعتي ولا ما سمعتيش؟ دابا ودابا جاوبني على هذه الكلمة ولا غادي نمشي ننسحب؟ ما غاديش. كيفاش ننسحب؟ راه حنا لا. على المباشر سي واخا عادل. على المباشر، واخا على دابا المباشر. نساني. لا لا. دابا ما تكونش. دابا انت قلتي audio مسرب. وعاد صنت لي. الله سير. يخليك. الله. عاد صنت لي يا هشام، انت ديال كل شيء، من حقك تسمع لي انا ومن حقك انا كنسمع لك السي عادل. من حقك تسمع لاي واحد. اسمعني، سمعتيه ولا ما سمعتيش؟ ودابا دابا بلاتي. انا اللي كنطرح لك اسئلة سي عادل، ما طرحش لي كلامك هو اسئله. الكبير. دابا بلاتي، واش خدمت لك ال audio دابا، سمعتيه ولا ما سمعتيش؟ ودابا غتعطيني خذ الميكرو انت سولني سي عادل. شوف. اعطيني الميكرو. اسمعني. هشام. تفضل. خويا هشام، خويا تعزيز عليا والله، والله تعزيز عليا بالله. شوف. ولكن هاد السؤال. اسمع. تفضل شوف، يا اسمع. عادل، تفضل. سمعتيه ولا ما انا خدمته لك، انا عندي، سمعتيه ولا ما ما نقولوش سميتو، قول لي ايه. ما نقدرش نجاوبك. قول لي نجاوبك ايه. الكواليس. قول لي ايه، لا قول لي لا. واش سمعتي ولا ما سمعتيش؟ ودابا واش بغيت نقول لك؟ شوف، سمعت. لا لا، قول لي ايه، ما تكذبش، عارفك ما كتكذبش. عادل انت شوف. حنا دابا على المباشر وانا اللي عندي الحق انا شوف، نسولك. انا باغي نهضر على هذا الموضوع هذا، شوف. هضر عليه ونجاوبك في الاخر. بلاتي. هضر عليه. ال audio اللي خدمت لك دابا في الطوموبيل زيد. عندي، زيد. سمعتي ولا ما سمعتيش؟ ما عادي. غنقولوش سميت الفنان. ما يمكنش ليا نجاوبك عادي. الله يعطيك شوف. الخير مع كامل احتراماتي. وتتصنت. تفضل أسي دابا عادل. انت انا عارفك صريح يا هشام. والله الا هذا الشيء اللي صريح. زوين. الله عارفك يحفظك خويا اخويا عادل، صريح. ربي يخليك. ما حنا على كتكذبش. المباشر وكيتفرجوا بينا شوف. الناس كاملين. حنا عارفينك ما كتكذبش، غير بغيت كلمة واحدة من عندك، عارفك ما كتكذبش. شوف، انا اللي كنسول قول فيك. لي. انا اللي عندي، شوف. ولا ما عندي عادل. ايه. اسمع. شوف، والله انا الا هو غنجاوب. انا ما تبقاش تقول انا ولد هذه القناه، انا اسمع. مرحبا بك، انت شوف. ولد الدار وجميع الفنانين ولاد الدار. عادل، قول لي ال audio اشنو فيه وغنأديك الساعة انا. ال audio اللي خدمت لك راك سمعتيه، قال لك انا الا قال شي حاجة نشريو ثلاثة البارتمات ونصدقوهم. انتم وليتوا عاد تصنت. وشري ولا شنو؟ عاد تصنت. انا كنقول ليه من هذا المنبر انا يلاه قلت بسم الله في ال domaine، اقسم بالله العلي العظيم، اقسم بربي الكعبه، انت راك عارفني اش كنسوى ياك. هو بدا 30 عام و37 عام وهو كيغني. تصنت ليا وخليني نكمل ولا خليني ننسحب. انا على المباشر السي عادل. خليني غتسحب. نكمل. الله يعطيك الصحه. انا باغي نجاوب. لا، خاصك تشوف هشام، ما تصنت ليا، كيما انا عندي من حقي نهضر، تجاوبني على اي سؤال. تفضل اسيدي. انا شريت ثلاثة البارتمان، اقسم بربي العلي العظيم، ها شوف تيفي كتشهد علينا والصحافة كيشهدوا علينا، انا مستعد على قدي، ما نقولش ثلاثة البارتمات، جوج بارتمات، الا ما نحط لكم الشيك فيه 50 مليون راه امي ولدتني في الزنقه. واش هادشي ولا عاد بيع صنت ليا، لا. وشري؟ عاد صنت باش نتحدى هذا السيد، حيت هذا السيد كيسحب راسو 30 عام وانا وترى الله يجعل البركه، انا راه يلاه ضربت 4 سنين في ال domaine. عديل. نحمد الله ونشكره. لا شوف، حقارة تيق بيا يا هشام وخليني نهضر، حقارة حقارة كتلاقى معاهم في المينا في المهرجانات، كي بحال ما عرفت شكون داخل، وربي كينصرنا عليهم، كنبانوا احسن منهم، وكتلاقاهم في خدمات كيصاحبوا روسهم غير هما اللي كاينين، بالعكس. راه حنا بحال بحال، علاش ما تكونش يد وحده؟ علاش ما تكون؟ وانت اللي كتقول لهم انا تلاقيت معاه في بني ملال. لا، عادي. عاد سنت ليا، خليني نهضر هشام كيما هضر هو، خليني نهضر. دابا على من كتهضر؟ عاد سنت لا، راه هو غادي يفهمني مع من كنهضر. هو تلاقى الوقت ونشوف مازال شي هذاك هو القاني نتيق بيا، حيت انا ما كنتعداش. أنا سي عادل. عاد سنت سعيد ولد الحوات، انا مشيت اعتذرت ليه، صديق ديالي وحبيبي وخويا وفنان كبير. كان الغلط ديالي مشيت اعتذرت ليه، حيت كان الغلط ديالي مشيت اعتذرت ليه، كيبقى فنان كبير هو الساتي عبد العزيز. كل احتراماتي لعبد الله الصنهاجي الحاجي كاع الفنان اخوتنا، ولكن باش تجي تبدا تكذب على الناس. هاد صنت ليا هشام باش يجيني انا الهضرة وهادي، وتلاقينا في بني ملال، مول العرس ما بغاش يخلصو. رانا نفكروا، راه الفيديوهات باقا هادشي عندي. شكون قالوا لك انت؟ وهشام اصاحبي، راه اي حاجة كتوصل، اي حاجة كتوصل. انا من هذا المنبر غنقول لي جوج كلمات، هو راه عارفني كندوي، عارفني على من كندوي. غنقول لي انا راه ما نصلحش لك، انا راه ما نصلحش. سير قال لو بغيتي دير ال buzz ديري بالاعمال ديالك. انا ما كنبغيش الحقره، انا من حقي درت رد الفعل على الوليد اللي بقى فيا، من حقي. يعني نسى لي، الله اسمعني. يعطيك خير. هشام، هاد صانت ليا، ما نبغيش انا توقع ليا، ما تبغيش انا توقع ليا، ما نبغيش نتهان قدام عائلتي. انا ياك سولتوني جاوبتكم، قلت شي كلمة ديال العيب، سولتوني جاوبتكم، قلت لكم اودي ها كاين هذاك ما كانش يغني لي الاغنية ديالو، الاخر ما كانش يطلع عنده المنصة ويحبسو. شنو تبغي ولكن توجه هادي لهاد نبغي الناس؟ نوجه هاد الفنانه، شوفوا الله يجازيكم بخير، ماشي كاملين، راه كاين الفنانة زوينين، راه كاين الفنانة زوينين اصاحبي. انا راه سعيد ولد الحوات كنت خايد عليه فكرة، والله خويا داك السيد ما كاين بحالو، هذاك السيد طيب، لا ولا المجموعة ديالو. تحية لك با سعيد ولد الحوات. كلمة أخيرة. كلمة الاخيرة، غير بعض الفنانة الله يهديكم، الله يهديكم، راه اللي ركب ينزل، راه كره مولا نوبه. حنا راه ما كنظلموا حتى واحد، ما كنديو لكم خدمات، ما كنضيعوا عباد الله، ما كنديو حتى حاجه، بعدوا منا صافي. هذا هو اللي امور كاين. واضحة وضوح الشمس في نهار جميل. خويا. مشاهدي قناة شوف تيفي، سمعتوا الحوار وسمعتوا الكلام ديال عادل، عادل كاعي بزاف.